في الجزائر ولدنا وفيها نحيا ومن أجلها نصنع من أرواحنا سلما يرقى بها إلى المجد، ومن دموعنا وضلوعنا وجراحنا وآلامنا جسور نعبر فوقها من مأساة حاضرنا إلى غد يحقق آمال الشعب في السلم والعدالة والتقدم. فنحن نحيا في هذا الوطن، وهذا الوطن يحيا فينا. ولا بيت ولا سقف ولا ظل ولا تاريخ، لا هوية ولا ديمقراطية، لا حرية ولا سيادة إلا بين أحضان هذا الوطن.